اش قالت؟ هضرت فيا عند امها، كنت مدابز انا وياها، قلت لها الله يجيب له موت. اوه عليك. هذه انايا. يا طيب. نتهنى منه، والزوجة تهضر مع امها، تهضر مع صاحبتها عليا انا. غالب انسان تتقدر عليه، راكي فهمتني. تلاقيت انا، مشيت تلاقيت كيما نقولوا السلام ورحمة الله. نقسم بربي العلي العظيم يا اختي اذا خدام اللي جيت هذه فرنسا، خدام خدام، كي نقول لك خدام خدام، ما خصها والو شيره. الفايدة والحاصل كيما يقول لك خليت التليفون، وحده ذاك راها تمشى معاها، ماشي ما تمش قطعتها عليها، بصح قعدت contact معاها، تهضر فيا عندها، تقول لها باللي في ال pochette انا ما كنتش تسمى كارطه كملت لي تاع الخدمة وما ما زدتش تسمى درت كارطه واحدة اخرى تاع ال sécurité، renouvel يت فوق ال5 سنين، renouvel يت. قعدت شهر ونص هذاك ما خدمتهاش. 50 ديت، 50 تلاقيت، 50 ديتها، زيد باش نقول لها، بصح انا باينة بلي غادي نعطيها لها، ما بيناتناش حنا، هادي راكي فاهمه، مرتي ماشي برانيه. راحت هضرت فيا، قلت لها 50 كانت هنا داها لي وراني كارهه منه ودار لي صوالح مقودين، وفيا تهضر فيها. وشدت لها؟ وهاد شدت لها باش تهدر فيك؟ شدت لها؟ صاي من بعد نعيط، شدت لها باش ما تهدر درت لها فيك؟ حتى حاجه، وتزيد مور هذا الشيء كاع تسمى هذا الشيء اللي كانت معاها خطره. impossible، مرا ما درت لها والو تهدر فيك مع امها، impossible خويا. هي صح، امها غادي تزيدك في ال enregistrement، امها نسمع تقولها باللي تلاقيت مع صاحبك الاول، وقال لها انت موت فلانه، وهي عاودتها لها، وهي شد تقولها؟ تقولها كان مع ولده. ما فيها والو، normalement شوف شوف شوف، ربي على بها ما دايرناش نسمعوا الاخر. اسمعني خويا اسمعني، هي normalement ما فيها والو، normalement ولا كانت مباصره امها normal، قالت لك تلاقيت مع داك اللي كنت تعرفيه الاول، لقيته مع ولده، قال لك راكي الحاجة هذه ما فيها والو، ماش باغا تشكمها، انت راك حاقد عليها. سمعيني سمعيني. لا ماشي هكا، ما قلت لها تلاقيت مع الاخر. باينة بلي تعرف بلي راه متزوج وعنده ولد، باين بالك عنده ولد قبل تزوج معاك، شحال عندك على زواج معاه؟ لا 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 لا، ما كانش متزوج كاع قبل، كاع حكات لي كاع لي. شوف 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 شوف، ربي قال ولا تجسسوا، علاش؟ باش قلوبنا وخواطرنا ما يشنيانوش. ولا تجسسوا، خاطر شوف هذه هي normalement هي تضر، بصح normalement في الهضرة ما ضراتكش، ما ضراتك لا خيانة لا، هي normal هذه. شوف on se comprend بيناتنا، بصح انت راجل زعما ضراتك شوية، بصح هي والله ما بغات قصدها تضرك خويا. صح، قول لي انت شنو درت لها؟ انت شنو درت لها؟ انا نقسم ربي ما درت لها حتى حاجة. راك شوف شوف، راك تسبب عليها، والله راك تسبب عليها قسما بالله. نقسم بربي ماني تسبب عليها يا سليم. كون ماكش تسبب عليها ما تخلي. شوف خويا شوف خويا، انا مراة. نقول لك. شوف شوف خويا، انا مراة وراجل، نعرف المراة كيفاش تخمم، نعرف الراجل كيفاش يخمم. لو كان ما كنت تسبب عليها ما تحط لها تليفون يسجلها العز. اي صحابي نسقسيك، انا قلت هذيك الشيره ما تزيديش دوري بها، وقاعدة تدور بها وتهضر لها في انا، وهذيك الشيره على بالك كيفاش دايرت لي من قبل؟ شاكيه بيا، هي دات هذه داتها ال commissariat، شكات بيا انا. صحابات يعني شربت لها، يعني شربت لها في، خليني نفهم الناس، خليني نفهم الناس، يعني هو شرط لها في صحبه، راجلها عندها الحق، شرط لها في صحبه، قال لها ما تدوريش بها، وهي غناته وقعدت تدور بها هكا، ياك؟ نقول لك علاش، نقول لك علاش، الشيره هذيك الاولى مطيحه غريان، صاحبها هذيك الاولى. ها صح، قدرت عليها، قدرت عليها خويا خويا خويا، قدره وقدرت. غير سمحي لي، غير سمحي لي، مانيش نقول لك زعما هذه ولا انت دروك راك عايش في فرنسا، في هذه فرنسا دروك عندك 28 عام في فرنسا، وانت زايد هنا ماشي تقارع عندك صعيب. صح نديرو حاجة شابه، نديرو حاجة شابه، ما بغيتش عليها. نديرو حاجة شابه، تعطيني numéro téléphone تاعها نعيطها. لا صايني خرجت من الدار ثاني ما نزيدش نولي. معليش ال numéro تاعها نهضر معاها. لا لا خلصتيني منها خاطرش مشاكل مالكي. خويا انت درت حاجة قانون يحاسبك عليها en principe، ولا تجسسوا، normalement ما تجسس عليها، بصح كانت بيناتكم حكه والاحترام راح والعقلية شيانت، وقاعد واحد خايف من واحد وواحد داس الواحد. انا تسعفني ابغض الحلال عند الله طلاق، كل واحد يروح يدي صوالحه ويروح، صاي. هذه هي، هذه هي خويا، تهلا لي في روحك، شكرا خويا. الله يحفظك. صحيح. صحيح. الو.